كيفاش غادي نخدموا هذا البروغرام هذا؟ كاين اللي غادي يخدم بسكراتش، كاين اللي غادي يخدم بان بلوك. علاش انا اختاريت ان بلوك؟ لانه كاين سكراتش بالنسبه للتليفون ولكن ثقيل بزاف، اما ان بلوك لا، خفيف وكيدير نفس الغرض، نفس الحاجه اللي كيديرها السكراتش كيديرها حتى هو. الوغ سكراتش ولا الان بلوك فين غادي نتيليشارجيو؟ غادي نتيليشارجيو من البلاي ستور. كتدخل بلاي ستور وغادي تكتب ان بلوك، غادي تيليشارجي لابليكاسيون اللي فيها الرمز ديال باندا. ندخلوا الان بلوك. كاين فيكم اللي غادي يدخل الان بلوك وغادي يضغط على بروميي با افيك كودي. لا، ما تضغطش عليه. حنا ماشي غرضنا في ابروند، انا غادي نمشيو لكودي ديريكتومون. ملي كنمشيو لكودي كاين واحد البلوس في الوسط نضغطوا عليه. ها هو كيتشارجا. مزيان، احنا دخلنا. هاد لي زوبجي اللي كيبانوا لكم في الصفحه الاولى ما غاديش نخدموا بهم، هادو كيتعلقوا بالروبوتيك، لان هاد البروغرام هذا ولا هاد الابليكاسيون راه كيستعملوها الناس اللي كيخدموا في سكراتش وحتى الناس اللي كيديروا الروبوتيك. دونك ما ندخلوش اليوم. فين غادي ندخلوا حنايا؟ غادي ندخلوا هاد لي زوبجي اللي كاينين في الجنب على اليسار. شوفوا معايا، كاينه تو فيها كاع لي زوبجي، كاينين لي زانيمو، كاينين لي جون اكسيتيرا. راه اللائحه راه طويله. دونك باغ اكزومبل نمشيو لي زانيمو. هنايا راه كاين بزاف ديال الاقتراحات. نختاروا باغ اكزومبل، نختاروا ان بابيون. باش نفاليدي اش غادي ندير؟ غادي نضغط على داك البوطون اللي كاين فوق على اليمين اللي داير الشكل ديالو بحال في. مزيان، احنا دخلنا ولكن كتبان لي الصفحه خاويه. هاد الصفحه هادي راه تما فين غادي نديروا الكود. هنا فين غادي نديروا البروغرام ديالنا. اشنو هو هذا البروغرام؟ كيفاش كنصاوبوه؟ كنصاوبوه انطلاقا من البوطون اللي كاين على اليسار. شوفوا معايا، الا عقلتوا على السكراتش خدمنا به واحد الحصه، راه كتدخل الموفمون باغ اكزومبل كيعطيك الحركات ديال هاد الشخصيه هادي، كاين الابارونس كيفاش غادي يبان لينا، كاين الصون الاصوات، لي زينفينمون بعد لي بوطون خاصين بسيستم كنترول وبعد العمليات اللي ممكن نديرو. الوغ كيفاش داير هاد الان بلوك؟ هاد الان بلوك نعتبرو ولا نتخيلو بحال واحد المسرح كنحطو فيه الشخصيات ديالنا، والسيناريو ديال ولا الحوار ديال المسرح حنا اللي كنكتبوه، هو البروغرام ديالنا. الوغ هنا في هاد الفراغ هذا ولا هاد الصفحه الخاويه غادي يكون البروغرام. اما الشاشه ديالي ولا كيفاش غادي نشوف انا العمل ديالي؟ غادي نشوفو انطلاقا من دوك لي بوطون اللي كاين لتحت. كاين البوطون الاول الزرق، كاين الاحمر وكاين الاخضر. الوغ الزرق كيوريك لا سين، كيوريك المسرح ديالك كيفاش غادي يكون. شوفوا معايا، هنايا كاين جوج ديال الشخصيات، كاينه الاولى فراشه وتحت منها كاين الباندا. رجعنا للكود جا هذا البروغرام. شنو عندنا مازال؟ عندنا واحد البوطون احمر وواحد البوطون خضر. البوطون خضر هو باش كنلونسي العمل ديالي، نشوف العمل ديالي. اما البوطون احمر هو باش كنحبسو. الوغ قبيله علاش بان ليا البوندا؟ حتى هو بان لي البوندا وبانت لي الفراشه، لان في الواقع في السين ديالي وفي هذا المسرح ديالي راه كاين جوج الشخصيات، كاين الباندا وكاين الفراشه. هاد الباندا راه كاين في جميع لي بروجي. اي حاجه، اي واحد دار واحد البروجي في الان بلوك راه كيبان لي الباندا. علما ان هاد الباندا راه ممكن تحيدو، ممكن تبدلو. كيفاش غنحيدو؟ غادي نضغط على الشكل ديال الباندا. هنا كيبين لي لا سين. ممكن نهز هاد الفراشه ونكحزها وغادي نمشي لهاد الباندا وندير ليه سوبريمي لوبجي. كيقول لك واش بغيتي تسوبريمي لوبجي باندا، غادي يقول ليه سوبريمي. بالتالي تبقى لي جوست الفراشه ديالي. مزيان، هاد الفراشه راه تخيلوا باننا بغينا نديروها كطير، كتحرك كطير. دونك ملي كنهضروا كنقولوا كتحرك كطير، يعني غادي نمشيو للموفمون الحركه. بوجي دو دي با، غادي نحركوها ب10 الخطوات. نكليكي على الجمله ونحطها. تون دو 15 دوغري،
افترضوا بلي غادي تحرك ب10 الخطوات، من بعد تدور 15 دوغري ولا كتر، ممكن نديرو كتر، نديرو 90 دوغري. اوكي، هادي ديال 10 حتى هي نديرو باغ اكزومبل نديرو 50. اوكي، ممكن عاود نديرو تاني بوجي اكسيتيرا، نغيرو القيمه نديرو 60 ونعاود ندورها في اتجاه اخر اكسيتيرا. مزيان، ولكن هذا البروغرام مازال ما كامل. جميع لي بروغرام كيبداو واحد الجمله الفوق. شنو هي الجمله؟ فين كاينه هاد الجمله؟ غادي نلقاوها في ايفينمون. شوفوا معايا الفوق، دونك نبداو من على اليسار، نبداو من الفوق. كاين موفمون مو، كاين ابا يعني اباغاي، كاين ابارونس بلوتو، كاين لي سون، كاين ايفينمون هو اللي بالصفر. دونك غادي نضغط على ايفينمون. كاين فيه هاد البوطون الفوق، lorsque vous cliquez sur le drapeau vert غادي نكليكي عليه ونجرو نحطو الفوق ديال البروغرام ديالي. مزيان، هاني درت اول بروغرام. هاهو مزيان. كيفاش غادي نشوف النتيجه؟ باش نشوف النتيجه غادي نضغط على الدرابو فيغ، البوطون اللي كاين لتحت على اليمين فيه الرايه خضراء، غادي نضغط عليه. كيبان ليا والو. علاش؟ لان هنايا داخلين في المود كرياسيون، يعني داخلين في البارتي ديال البروغرام، بارتي ديال في البلاصه فين كيكتبوا البروغرام. خاص نمشي للسين، يعني غادي نضغط على البوطون الزرق هو الاول، عاد نضغط على البوطون خضر. هاهي تحركات ولا لا؟ مزيان. يلا رجعوا للصفحه ديالنا. الوغ هضرنا على البابيون درناه. نشوفوا دابا لاغيير بلون، الخلفيه. الا عاودنا رجعنا للسين، شوفوا معايا الخلفيه ديال هاد الفراشه اللي فيها الابيض، ولكن ممكن نغيرو. دونك رجعوا الان بلوك. هنايا الفوق كاين عندنا الفراشه ديك الشخصيه ديال الاولى، وكاين حداها اغيير. اغيير يعني اغيير بلون. نضغطوا عليه. اش كيعطينا؟ كيعطينا واحد لاغيير بلون بيض. شوفوا معايا على اليمين كاين واحد البلوس زرق، نضغطوا عليه. ملي كنضغطوا عليه راه كيعطينا واحد اللائحه طويله ديال لي زاريير بلون. ممكن تختار على حساب لو تيم. انا باغ اكزومبل ندير ناتور، ونختار انا شي حاجه باغ اكزومبل هادي الاولى، ونفاليدي بالبوطون اللي كاين الفوق. فوالا، ها هو لاغيير بلون ديالي. سدو لا سين، رجعوا شوفوا معايا عاود لابليكاسيون كي دايره اكسيتيرا. يلا رجعوا دابا للسين ديالنا ونشوفوا البروغرام. دونك البروغرام هو ممكن تلعبوا به ديروا فيه اللي بغيتو. المهم هاد الحصه غير انكم تكتشفوا البروغرام كيف داير، كيفاش تبدلوا لاغيير بلون، كيفاش تزيدوا دي بيرسوناج اكسيتيرا. خليكم تجربوا.